لو نفسكم تاكلوا فطير مشلتت على اصوله متغرق في السمنه البلدي ما فيهوش غلطه، يبقى لازم تجربوا الفطير المشلتت من تيدز. خطير يا جماعه، تغرقوه كده في العسل والطحينه بجد تحفه. انا من وجهه نظري بشوف ان مش اي مكان بيعرف يعمل فطير مشلتت بصراحه. كمان لو بتدوروا على مكان تفطروا فيه وتنبسطوا فيه بجد، يبقى لازم تجربوا الفطار من تيدز. والمميز بجد في تيدز ان الكواليتي بتاعته عاليه جدا وطعم الاكل بتاعه خطير، وفي نفس الوقت بيجدد دايما في المنيو بتاعته. بدات بالبلاك مافن، بيكون عيش بلاك مافن مع جبنه كيري وجرجير وسلمون، معاه بيض بوست وصوص هولنديز مع سايد بطاطس كيوبس وميكس سالاد. وطلبت الفول هاوس بريكفاست، بيكون عباره عن عيش لوف مع بيض سوفلي وسموك تركي، جبنه امنتال كيوبس وجبنه تشيدر احمر كيوبس. فرانكفورتر بيتقدم مع سايد بطاطس كيوبس بالمشروم وسايد جبنه ريكوتا. ده بقى بالذات يا جماعه كان عالمي، لازم تجربوه. الميلت تركي بقى بيكون عيش لوف مع بيض اومليت وشرايح تركي وتشيدر احمر وتشيدر اصفر مع بطاطس كيوبس بالمشروم وسايد ميكس سالاد. اللي بيحب التركي هتعشقوه. اما بقى الامريكان اومليت بيكون عيش فوكاتشا مع بيض اومليت وبيف بيكن وفلفل الوان روستد مع صوص تشيدر مع سايد بطاطس كيوبس وميكس سالاد. وعشاق السلمون بقى الساندوتش ده ليكو، بينزل لكم في عيش بيتزا مع جبنه كيري بالليمون وجرجير وبصل احمر وسموكت سالمون فبري وشبت، بيتقدم مع سايد بطاطس شيبس. وختمت بساندوتش روز بيف، فبيكون عيش فوكاتشا مع جرجير بيبي كده وجبنه امنتال وشرايح روز بيف وصوص رانش وخيار مخلل، ويتقدم مع سايد بطاطس شيبس. اللي بيحب ينبسط بجد بوجبه الفطار لازم تجربوا فطار تيدز عشان هو بجد خطير.